ها يمه يمه، والله خبلتيني. يوميتي 20,000، تريدين اسوق لك ب50,000؟ شلون؟ دولمه يمه، تريدين 5 كيلوات سلك؟ شنو، عازمة المنطقة كلها؟ يمه والله افتهمت، مو حتى يوميتي راح ها شنو؟ تخلص. سيدي، والله طابق صحيح. لا حبيبي، جاي اخذ مسواق للحجيه. هبطتني، صدق تحكي، عبالي غرامه. شنو السالفة؟ الحجية موصيتنا على مسواق ب50,000 وانا عندي بس 20. يمه ولا تجوزين من سوالفك، علوه بزيونه والكيلو ب500، شنو مسوين بينا مقلب؟ ها ما شاء الله، شنو هاي العلوه؟ كل انواع الفواكه والخضروات موجودة والنوب اسعارهم ببلاش. الله يديمك يا رخص. اي، واخيرا لقيت السلك اللي تدور عليه امي. صديق علاقة علاقه. تفضل استاذ. انت مو نفسك ابو الموستنج؟ شنو تشتغل عامل هنا؟ استاذ، ما لك دخل بالحكي، العالم مظاهر. استاذ حبيبي، انت ليش متعب نفسك؟ مو عندنا توصيل. وين عندكم توصيل؟ زيونه والمناطق المجاورة. بس استاذ، انت بس برتقال بعد ما اكلت. خوي، ايش قد صار حسابك؟ بس من الاخير، ما عندي بس 20,000. يابا، يا 20,000، بال 20,000 تاخذ العلوة كلها. يعني ايش قد يصير حسابي؟ راح تبقى لي كم وارجع بيها البيت؟ هذا مسواقك جاهز وحسابك 16,000. علوة كرار الذهبي، عنوانهم زيونة، مدخل ألعاب بغداد، مقابل مدرسة العالي، وعندهم توصيل زيونة والمناطق المجاورة، وهذا رقم التوصيل. ها استاذ، اوصلك بالموستنج؟